السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم في خمسة محلات original chez اخينا. كيما عودت خوتي يوميا سلعه جديده. حنا تاع بوزريعه كنا سامحين فيها، بصح خوتي باذن الله démarrer بقوة بقوة باذن الله. عندنا جمال اليوم خوتي، اليوم دخلتنا 95 وعندنا تبعوني غير في الفيديو هذا خوتي، يدخل الفيديو دوك خوتي partager، taguer صاحبو. مرحبا بكم خوتي جمال. نبداو خوتي 95. هذه خوتي السلعة هذه خوتي اليوم دخلت لي الله يبارك في خمسة حوانتي بلا quantité في الدويره. دخلت لكم عليها فيديو صباح في الدويره live. السلعة راه في بوزريعه، نهبطوا اليوم السلعة خوتي تكون في خمسة حوانتي. عندي خوتي بلا quantité في خمسة حوانتي الله يبارك. هذه شوية les pointures جمال. 41، 42، 43، 44. هذه خوتي من 41، 41، 42، 43، 44. هذه جمال شوف السلعة هذه خوتي ما تلاقاش كاع مع عشاق 95. في الفيديو ده taguer صاحبك، taguer famille، تحب يلبس خوتي. كاين خوتي كاين عباد يعشقوا غير في 95. هذه من 41، 44. السلعة هذه اليوم تدخل في خمسة حوانتي خوتي بلا quantité الله يبارك. ما نطيح لك خشين، ما نطيح لك حاجة خوتي. انا السلعة اليوم تدخل في خمسة حوانتي الله يبارك. هذه في دويره كاينه، تدخل دوكا البوز عليك شحال شابه خوتي. وهذه خوتي عندي ال survêtement تخرج معاها، هذه survêtement taquini جماعة دوكا خرجت معها لي خوتي. عندنا survêtement taquini، هذه survêtement taquini هذه من ال S 3 X بحال تاع بوزريعه، تجيب la capuche خوتي. هذيك السروال تاعها خوتي. هذيك عندنا هذه orange تخرج معاها. هاني جماعة، هذه خوتي survêtement من S 3 XL مع هذه. عندنا ثاني خوتي في ال vert هذه السلعة هذه كاينه في خمس حوايج. هذه شوية les pointures جمال. 41، 41، 43. هذه خوتي من 41 حبه ولا حبه 40. هذه من 41 حتى 43. هذه خوتي عشاق 95. السلعة هذه كاع ما تلاقاش معها خوتي. taguer في الفيديو هذا خوتي، نصحك خويا في هذا الفيديو خوتي، taguer صاحبك، taguer صاحبك خويا يشوف السلعة خويا. عندنا هذه يا خوتي، هذه فيها كاع les tailles من S 3 XL taquini kangourou خوتي. هاي لك، هاوليك خوتي تاني كي تخرج معاها، هاي لك بدات تضربها مع التيام. هاي لك، هاي لك خوتي ممنوع جماعة. شو جماعة؟ عندنا جماعة هذه شوية هذه فيها هذيك 40 حبات 40. عندنا هذه حبات 40، هذه فيها زوج حبات 40 خاوتي، هذه زوج حبات 40. عندنا survêtement ديال taquini خاوتي، هذه في الليكرا، هذه مشاتنا ما شاء الله في الحوان. هذه بوزريعه كاينه من S 3 XL خاوتي. هاي تجي هذه خاوتي بلا capuche. هاولي عندنا ثاني البونطالون خاوتي. عندنا هاي خاوتي، واش رايك خويا؟ لا تشيتشي خاوتي، اروح تلبس الغاز، الغاز سونا الغاز حيونا سونا الغاز. مرحبا بكم. عندنا خاوتي ثاني هذه هي في taquini. هاي هذه واش؟ هذه في الكاوي، هذه في الكاوي من S 3 XL، هذه من S 3 XL. هذه هي، هذه من S 3 XL. هذه كاين ثاني les araignées خاوتي اللي خرجوا معاهم. عندنا ثاني خاوتي les araignées اللي خرجوا معاهم. عندنا l'araignée هذه. Ça fait plaisir يا اخو حمودي وفرحان. عندنا هذه يا توحشتوني يا les يا. عندنا جامايكا هذه. عندنا ثاني خاوتي les araignées اللي خرجوا معاهم. انا في المحل تاع بوزريعه خاوتي، يا meilleur magasin في الحوان تاع بوزريعه رقم واحد. هاني خاوتي، هاني جامايكا. عندنا هذه في جديد. هاني خاوتي، هاني خوتي ال FF كني لابسه انا FF. هذه خوتي ال FF هايلة. هذه خوتي في دويره خلاص لهم FF. خوتي في دويره خلاصت. 40 demi، 41، 42، 44. هذه في بوزريعه قدر اربع حبات، 40 et demi، 41، 44 et demi و 42. هذه في الدويره خلاص. هذه خوتي هذه في الحانوت تاع بليده، بليده خوتي، بليده كاينه منها، وفي رويبه كاينه منها، في القبة ما كاش. هذه خوتي هنا عندنا ثاني هذه خوتي كيما هذه كاينه حبه في البلد يا جماعة. هذه شحال pointure؟ هذه 42 et demi كاينه حبه خوتي. هذه خدت لبسها مع l'araignée، خدت لبسها مع taquini، هذه خدت لبسها مع taquini. هذه كاينه حبه عشاق كتربات كاس خوتي. حميمه خوتي، حميمه خويا، taguer صاحبك، taguer صاحبك. واه شو مع خصو تريني، واه شو مع خصو تريني، شو مع خصو تريني. حبه 42 et demi. ها معانا واقف taquini هذه. عندنا taquini هذه من S 3 XL. عندنا ثاني خوتي taquini هذه خوتي من ال S 3 XL. هذه خوتي taquini هذه من S 3 XL. 3 XL حبه هذه. هذه 3 XL هذه كان عندنا ثاني هذه حبه، هذيك حبه كيف كاع الله يبارك. خوتي نحبكم كاع في نحبكم كاع في خوتي. مرحبا بكم في خمسة محلات اول شيء اخينا، شكرا لحضوركم. السلام عليكم، السلام عليكم.